Salam alaikum, وصلنا للشابيتر 22 من كونديد. دونك شفنا 21 شابيتر ديجا، بقاو لنا 9 ديال لي شابيتر. دونك هاد الشابيتر 22 دونك واحد الشابيتر اللي طويل شي شويه، لهذا كنطلب منكم انكم تركزوا معايا شي شويه. دونك الا عرفنا غير لي بيرسوناج ولي زيفينمون برينسيبو، الاحداث الرئيسيه واهم الاحداث في هاد الشابيتر، فغيكون سهل علينا اننا نفهموه. يلا نمشيو، ركزوا معايا كيما ديما. غنشوفوا لي بيرسوناج ولي زيفينمون ديال هاد شابيتر 22. Alors chapitre 22, le titre: Ce qui arriva en France à Candide et à Martin. شفنا أن في chapitre 21 أن كونديد et Martin وصلوا لبوردو فرنسا. دابا غنشوفو هنا على حسب لو تيتر Ce qui arriva en France à Candide et à Martin. شنو وقع في فرنسا لكونديد اي مارتن. دونك غيكون هنا بزاف ديال الاحداث اللي غتوقع لكونديد اي مارتن، غنشوفهم دابا. قبل ما نبداو غنشوفو دونك لي بيرسوناج اللي عندنا في هذا الشابيتر. كوم دابيتود كونديد اللي هو لو بيرسوناج برينسيبال، لو هيرو، البطل دو ليستوار. مارتن اللي هو ان سافون، واحد العالم كي اكومباني كونديد، هو اللي كيرافق كونديد وتلاقى به في سورينام فاش كان في امريكا اللاتينيه. دو ميدسان، هنا في هذا الشابيتر غنشوفو ان كونديد غادي يمرض وغيتلاقى بواحد جوج ديال لي ميدسان، اي دو ديفوت، وجوج ديال لي ديفوت، واحد بحال هكا رجال ديال الدين غيقابلوه مع هاد لي دو ميدسان. دونك هنا عندنا 4 نوفو بيرسوناج اللي هما دو ميدسان اي دو ديفوت. انsuite كونديد غيتلاقى بواحد لابي غيتسمى، يكون كيتسمى لابي بيريغوردان. دونك لابي هو بحال واحد رجل دين، بحال القس، بحال الفقيه ديالنا، يعني واحد القس لابي. انsuite غيتلاقى وغيشوف واحد لاكتريس، واحد الممثله سميتها مادموزيل كليرون. انsuite كونديد غيتلاقى بلا ماركيز بارولينياك، وفي الاخر غيتلاقى بواحد ليكزون، غيكون ان اكزون اللي هو ان بوليسيي. لي ليو، الاماكن اللي غدوز فيها هاد الاحداث. دونك في لو ديبي دو شابيتر غيكون في بوردو. شفنا في الشابيتر 21 كونديد مع مارتن وصلوا لبوردو. من بعد غيمشيو لباري. باري غيكونوا في الاول فواحد لوبرج، غيمشي كونديد مع مارتن لواحد لوبرج. من بعد غيمشيو لواحد لو تياتر، واحد المسرح غيتسمى، غيتكلموا لنا يقولوا لنا هو لا كوميدي هذا المكان. انsuite لو صالون، غيمشيو لواحد الصالون. الصالون هو بحال واحد النادي، واحد الدار كيتجمعوا فيها الناس كيلعبوا لي كارت، كيلعبوا لو جو دو كارت. احنا غنشوفوا الصالون ديال من. Arrivé à Bordeaux, بعد ما وصل لبوردو، كونديد change d'avis، غيبدل الرأي ديالو، et pense aller à Paris. شفنا في الشابيتر 21 فاش مارتن تكلم لكونديد على باري بطريقه سلبيه بزاف، كونديد قال ليه ما بقيتش باغي نشوف هاد باري، ولكن في بوردو غيبدل الراي ديالو. علاش؟ غيسمع بزاف ديال الناس كيتكلموا على باري، على باريس، وكلشي بغى يمشي لباريس. دونك حتى هو il va changer d'avis، غيبدل الراي ديالو وغيمشي لباريس. كونديد et Martin décident de faire un détour par Paris. فاش وصلوا لباري كونديد tombe malade. كونديد غيمرض، فاش غيوصل لباريس غيدي مرض. mais trouve rapidement une petite cour de médecins. ولكن بسرعه في هذاك لوبرج، فاش غيمشي لهذاك لوبرج غيلقى واحد ميدسان، واحد دو ميدسان اي دو ديفوت enchantés لي سعداء de le soigner، انهم يشافيو. علاش؟ pour lui soutirer، يعني فولي، باش يسرقوا ليه، باش ياخذوا ليه son argent. دونك في باريس، في باريس، كونديد طومب مالاد، غيمشي واحد لوبرج وغيمرض. شكون اللي غادي يداوي كونديد؟ هو واحد دو ميدسان، جوج ديال لي ميدسان اي دو ديفوت اللي كيداويوه وكيقابلوه. علاش؟ pour lui soutirer، ça veut dire pour lui voler son argent. دونك كونديد دوك الفلوس وداك الذهب ودوك الحلي اللي كان جايب من ليل دوغادو كيجيبوا ليه غير الطماعه والشفاره اللي طامعين في هذا الكنز اللي جايب وهاد المجوهرات اللي كان جايب معاه. Alors les deux héros اللي هما هاد كونديد et Martin font également la connaissance d'un petit abbé. غتعرف كونديد مع
مارتن على واحد لابي بيريغوردان اللي هو قلنا رجل دين او قس كي لي مين او تياتر. فاش غتعرف كونديد في باريس على هاد لابي غيديهم لو تياتر المسرح في باريس. Candide s'intéresse alors à une actrice appelée Mademoiselle Clairon. Candide غادي تعجبو واحد لاكتريس واحد الممثله اللي هي مادموزيل كليرون وغيبغي يتلاقى بها ولكن مي لابي لو مين فينالمون شي لا ماركيز بارولينياك. ولكن هاد لابي غيديه عند واحد لا ماركيز واحد السيده سميتها بارولينياك. دونك شكون هي هاد لا ماركيز بارولينياك كي تيان شي زيل صالون. دونك في الدار ديالها كدير بحال صالون كتجمع الناس اي او لون جو او فارارون كيلعبوا واحد ان جو دو كارت واحد الكارطه واحد اللعبه ديال الاوراق كتسمى جو او فارارون. دونك كونديد مع مارتن غيمشيو عند هاد لا ماركيز بارولينياك. شكون غيديهم عندها هو هاد بيريغوردان هاد لابي بيريغوردان. اشنو كيديروا عند هاد لا ماركيز بارولينياك؟ دونك عندها واحد لو صالون او لون جو او فارعون. دونك فاش كيلعبوا الناس عندها واحد لو جو دو كارت اللي سميتو لو فارعون. Candide il perd une grosse somme. Candide في هاد لو صالون عند هاد لا ماركيز بارولينياك غيفقد il perd une grosse somme غيفقد مبلغ كبير ديال الفلوس. et fait la connaissance d'un homme savant تما غيتلاقى بواحد العالم في هذاك لو صالون كي lui rappelle Pangloss اللي غادي يفكرو بونغلوس. لا ماركيز هاد السيده بارولينياك اللي مشى عندها مارتا مع كونديد وفقد الفلوس بزاف ديك اللعبه اللي ديال لي كارت اللي كدير. prend alors Candide à part غتاخد كونديد للجنب بوحديتو تهضر معاه دونك كتحاول تغريه à part et s'offre à lui pour lui subtiliser ses bagues en diamant. فاش شافت عند كونديد دي باغ اون ديامون خواتم ديال الالماس دونك هاد لا ماركيز غتاخد كونديد في الجنب وغتهضر معاه وغتحاول تغريه تمارس عليه الاغراء وغتاخد ليه هاد لي ديامون ديالو. Candide ne résiste pas donc هو ما غيقاومش غيعطيها هادوك لي باغ اون ديامون mais s'en veut ensuite de son infidélité. يعني غيبقى فيه الحال انها هاد الماركيز ايت انفيديل. دونك هنايا كنشوفوا ان كونديد يعني نايف يعني نيه ساذج كيتم الاستغلال ديالو في كل مره. دونك هو مره اخرى هاد لا ماركيز يعني استغلاتو خدات منه لي باغ اون ديامون. Alors Candide compte à l'abbé donc il compte à l'abbé غيحكي كونديد غيحكي لهداك لابي هداك القيس هداك الرجل الدين اللي تلاقى به في الاول toutes ses aventures غيعاود ليه على المغامرات ديالو كاملين et en particulier son amour ويتكلم ليه ايضا على الحب ديالو pour mademoiselle Cunégonde. يعني حتى هاد لابي غيستغل دابا كونديد عاود ليه القصه ديالو دابا هاد لابي هذا غيستغل هاد القصه ديال كونديد وغيصيفط ليه واحد السيده على اساس يعني تكذب عليه وغتدعي انها هي كونيغوند باش حتى هي تاخذ ليه الفلوس ديالو وداك المجوهرات اللي عنده وغتعطيهم لهاد لابي. يعني حتى هاد لابي هاد رجل الدين حتى هو واحد سارق واحد يعني واحد غيستغل كونديد غيستغل السذاجه ديال كونديد. انا شتما معايا هنا قلنا من بعد il compte à l'abbé toutes ses aventures غيعاود لهاد لابي المغامرات ديالو. غنشوفو هنايا لو لوندومان في اليوم الموالي comme par hasard يعني صدفة il reçoit une lettre. كونديد غتجي واحد الرسالة de celle-ci. شكون هي celle-ci؟ يعني de mademoiselle Cunégonde lui disant qu'elle est à Paris. غتجي واحد الرسالة من كونيغوند كتقول ليه انها هي في باريس malade مريضة et que le gouverneur de Buenos Aires أنا داك le gouverneur de Buenos Aires داك الgouverneur داك الحاكم اللي كانت راهينة عنده في بوينوس اير في الارجنتين s'est emparé de tout l'argent انه خدا لها الفلوس ديالها. يعني هنايا غنشوفوا ان كونديد جات واحد الرساله من شي وحده كتدعي انها كونيغوند وهي في الاساس هي غير واحد السيده اللي غيستعملها هذا يستغل هاد لابي باش انه ياخذ كونديد داكشي اللي بقى ليه ديال الفلوس. Candide
arrive au chevet de la fosse Cunégonde. Donc Candide فاش غتوصل الرسالة غيمشي عند هاد لا فوس كونيغوند، يعني هاد كونيغوند مزورة ماشي حقيقية. اون سويفونت فاش غيدخل لهاديك البلاصة فاش كاينة كونيغوند غيلقى واحد لا سويفونت، واحد الخادمة prétend اللي كتدعي qu'on ne peut ni la voir ni lui parler. غتقول لي هذيك الخادمه انك ما يمكنش تشوف كونيغوند ولا تكلم معها. علاش؟ لانها ماشي هي كونيغوند الحقيقيه. اون مان سور دونك كونديد غيجي غيلقى هذيك كونيغوند اللي كتدعي كونيغوند، يعني كاين واحد الستار كيغطيها، غتخرج يدها. اون مان سور اي كونديد لا كوفر دو ديامون. كونديد غيحسب لي هذيك ايد ديال كونيغوند وغيعمرها ايد ديالها بهاد لي ديامون بالالماس. سودان فجأة هو مع هاد كونيغوند يعني مزورة، يعني اللي كتدعي انها كونيغوند، لابي بيريغوردان اباري اون كومباني دان اكزون. غيجي هذاك لابي هذاك القس هذاك رجل الدين مع واحد البوليسي كي لاغيت وغيقبطو يلقاو القبض على كونديد. يعني هاد لابي استغل السذاجة ديال كونديد من بعد ما خدات منو هذيك لا فوس كونيغوند الفلوس ديالو الالماس، غيجي هو مع واحد البوليسي باش يلقاو القبض عليه على اساس انه راه حتى هو واحد النصاب. دونك لا غيت افيك مارتان اي فو لي كوندوير اون بريزون. دونك هاد ليكزون بغا يديهم لا بريزون اللي هو السجن. ils ont été dupés par l'abbé. دونك هنا مارتان وكونديد تم الخداع ديالهم مرة أخرى، هاد المرة من طرف هاد لابي، هو هاد لابي بيريغوردان. En chemin كونديد دونك اون شومان في الطريق وهو ديهم هداك ليكزون هداك البوليسي للسجن. كونديد اوفر ا ليكزون 3 ديامون، غيعطيه كونديد واحد 3 ديال لي ديامون، 3 ديال الالماسات pour éviter la prison باش يتفادى السجن. celui-ci se montre très docile. هذا ليكزون غيقبل هذيك لي ديامون ديال كونديد et les mène chez son frère. غيديهم لواحد الاخ ديالو اديب، واحد المنطقه في فرنسا اديب، où il les aide à embarquer. تما غادي يساعدهم انهم يمشيو امباركي الابحار sur un bateau hollandais، في واحد الباطو هولندي en direction de Portsmouth. غيمشيو واحد المدينه بورتسموث فاش en Angleterre في الانجليز. يعني هنايا شفنا ان كونديد بغا يمشي لفينيز في ايطاليا باش يتلاقى بكونيغوند، ولكن فاش كان في بوردو بدل الرأي ديالو ومشى لباريس. في باريس إلي طومبي مالاد مرض. إلا رونكونتري داك لابي، تلاقى بهداك لابي داك رجل الدين. إلا رونكونتري ديك لا ماركيز دو بارولونياك، هاديك لا ماركيز خدات الكونديد دو ديامون، ومن بعد هداك لابي غيستغل كونديد وغيصيفط ليه واحد لا فوس كونيغوند اللي غتاخد ليه حتى لي ديامون ديالو. غيجي هداك لابي بواحد ليكزون بواحد البوليسي يلقاو القبض على مارتان وعلى كونديد. كونديد هنايا فهاد شوفوا معايا اوفر اليكزون 3 ديامون، غيعطيه 3 ديال لي ديامون. هاد ليكزون غيديهم لدياب، تما من دياب باش يهربوا ويبحروا امباركي فير بورتسموث اون انجلتير. دونك كونديد عوض ما كان غادي يمشي لفينيس في ايطاليا، دابا غادي يمشي لونجلتير في بورتسموث في الانجليز. هنايا غتسالي الاحداث ديال هاد الشابيتر 22. في الشابيتر اللي ماجي غادي نشوفوا الاحداث اللي غدور في لونجلتير وشنو غيدير كونديد في الرحله ديال البحث ديالو على كونيغوند. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.